وثيقة عثمانية تثبت أن عائلة الأسد ليسوا من سوريا، واعتراف شقيقه جميل الأسد أن أصلهم من بلاد فارس، وقد قام الاستعمار بتنصيبهم حكاما لسوريا. وسألخص لكم أصول هذه الأسرة. عائلة الأسد كان اسمها عائلة بهرزي، ثم عائلة الحسنة، ثم عائلة الشوباصي، ثم عائلة الوحش، ثم عائلة الأسد. ويوجد وثيقة عثمانية لقرية القرداحة تعود لعام 1854 ميلادياً، تحتوي على أسماء سكان القرية، ولكن لا يوجد فيها أي اسم لأي جد من أجداد حافظ الأسد، وهذا يدل على أنهم ليسوا من سوريا. بدأت القصة في عام 1857 ميلادياً، عندما أعلن حاكم غرب سوريا إسماعيل خير بيك تمرده على الدولة العثمانية بهدف أن يستقل بحكم الساحل السوري. ولأجل نجاح تمرده قام بجلب المرتزقة من مختلف البلاد، وكان من هؤلاء سليمان بهرزي الذي أتى من بهرز قرب ديالى شرق العراق. سليمان بهرزي في الحقيقة لم يكن عراقياً أو عربياً، بل كانت أسرته من ضمن مئات الآلاف من الذين هاجروا من بلاد فارس إلى العراق خلال القرن التاسع عشر، بعد اتفاقية السلام بين الدولة العثمانية ودولة فارس القاجارية عام 1823 ميلادياً، والتي نتيجتها دخول أعداد ضخمة من الفرس والكرد والعرب والكاكائيين واليهود إلى العراق. في عام 1858 ميلادياً قتل إسماعيل خير بك على يد خاله. وأما سليمان بهرزي الذي أتى كمرتزق ليقاتل بتمرد إسماعيل خير بك، فقد قرر البقاء في الساحل السوري ولم يكن يملك أرضاً أو منزلاً، فحط سليمان بهرزي رحاله في القرداحة، وتصدق عليه رجل كريم من أهل القرية ببيته القديم، وهو عبارة عن بيت متواضع جداً في مدخل القرداحة. وتسارع أهل القرية لمساعدته، فمن كانت عنده فضلة أثاث أو كساء أو طعام قدموها له، فأصبحت أسرته معروفة باسم عائلة الحسنة. ونتيجة أنه لا يملك أرض أصبح يعمل عند الآغاوات وأصحاب الأراضي، ليس كفلاح بل كشباصي، وهو الذي يجبر الفلاحين على زيادة مجهودهم في فلاحة الأرض، والذي يقوم بجلد الفلاح الذي يعاقبه الأغا، حيث كان الآغاوات يفضلون جلب الرجال الأشداء الغرباء الفقراء لمراقبة أعمالهم وليكونوا بمثابة الجنود تحت إمرتهم، حيث كان كل أغا تحت أمره عدد من الذين يحملون لقب الشوباصي. كانت مهنة الشوباصي سبباً في حصول سليمان الشوباصي على مكانة اجتماعية بين العلويين لأسباب عديدة، منها في أنه أصبح ذو رهبة بين الناس، وكذلك أصبح مطلعاً على حياة الرفاهية التي يعيشها الآغاوات، وكان أداة الأغا في تنفيذ أوامره، وأيضاً وسيطاً بين الفلاحين الفقراء والأغا. في عام 1917 ميلادياً وقعت سوريا تحت الاحتلال الفرنسي، وقامت فرنسا بتسجيل أسماء السكان، فقام سليمان الشوباصي بتسجيل اسمه بكنية الوحش، وهو اللقب الذي حمله خلال عمله كشوباصي، وذلك لشدته وقسوته. ولا صحة للقصة التي تقول بأن سببها انتصاره على مصارع تركي، وقامت فرنسا بتسجيله مع قوائم العلويين. قامت فرنسا بدعم الأقليات في سبيل السيطرة على سوريا، وكان سليمان الوحش من ضمن الذين وضعوا أنفسهم في خدمة فرنسا، وكان من الموقعين على وثيقة تطالب بفصل الساحل السوري عن باقي سوريا لتأسيس دولة الأقلية العلوية، وهي الوثيقة التي أخرجها وزير خارجية فرنسا في عام 2012. في عام 1927
قام علي بن سليمان الوحش بتغيير كنية العائلة من الوحش إلى الأسد، وهي الكنية التي اعتمدها ابنه حافظ بن علي الأسد بن سليمان الوحش، والذي أصبح رئيس سوريا عام 1971، والذي واجهه صدام حسين عام 1980 في مؤتمر القمة العربية في عمان، حينما وجه له كلاما مباشرة بأن حافظ الأسد لا يعرف اسم جده الحقيقي الذي كان قبل سليمان، وفي أن جد حافظ الأسد كان من التابعية الإيرانية التي استقرت في العراق. وحتى في كتاب مذكرات حافظ الأسد التي كتبها باتريك سيل بإشراف حافظ الأسد نفسه، لم يذكر حافظ الأسد أي جد له ولد قبل سليمان الوحش، بل اكتفى بذكر قصة المصارع، فلا يوجد أي اسم للجد قبل سليمان الوحش مذكور في مذكرات حافظ الأسد الرسمية. وفي شهادة للمؤرخ عز الدين رسول ذكر بأن جميل الأسد قال بأنهم كاكائية من خانقين، ومن المعروف أن بهرز قريبة من خانقين، وأن الكاكائية قد أتوا من إيران، وإلى اليوم أغلبهم في إيران. وكما أن جميل الأسد أسس عام 1981 جمعية المرتضى الشيعية التابعة لإيران، ولا ننسى قيام حافظ الأسد رغم أنه يدعي العروبة والبعثية بدعم إيران في حربها ضد العراق العربي والبعثي، ثم قيام ابنه بشار الأسد بجلب الاحتلال الإيراني لسوريا بعد ثورتها عام 2011. أنا بصوت خافت سألت ابن جميل الأسد، قلت: يقولون أنتم قادمين إلى هنا إلى سوريا من شنغار؟ قال: لا لا لا. قلت باللهجة السورية: لكان منين أنتم؟ سمعني الأستاذ جميل الأسد قال: لا، نحن بالأساس كاكائية من خانقين، وهناك بعض القنوات تعتبرهم الآن من الشيعة، ليسوا شيعة، بس لكن الأستاذ جميل الأسد قال: نحن كاكائية من خانقين، ولكن كاكائية دين وليس بمذهب. بعض المثقفين لا يدركون أنه دين يسبق اليزيدية أيضا. يعني إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.